هذا باب التوبة الذي كتبت عليه آيات التوبة. هذا الشيخ عبد الله حفيد الشيخ عبد العزيز، أكبر أحفاد الشيخ عبد العزيز الشيبي. مين يا عمي؟ هذا شيء خاص، هذا الإخبار، هذا الإخبار أجيب الإخبار في الدول. هيبه مو شرع. لا حبيبي احنا ما نبغى، حتى انا غلطانين، يقولوا لا تحكي شفنا غلطانين. هذا كان نرجع عن جهل، احنا ما نبغى احد ينقص التكفير ولا صحيح الا انت عايزك تشرب ولا هي من هذا الباب. يقول ايش هو هذا داخل؟ الله يخليك لا تبيع يا ابوي ما صورت على صورتي الله يخليك ولا اعتمد علي، خذ الجوال. قلت له ما يجوز. ايه لا والله انا بصور التاريخ.